بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اليوم نبدأ بواحد الآية تاع سورة الأنفال، آية 46. Je vais développer concernant la situation très importante. سمعوا برك. بسم الله الرحمن الرحيم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. صدق الله العظيم. Là, c'est pour attaquer deux points très importants على كل حال. C'est l'oulani. On commence à voir des signes ils veulent déstabiliser ils veulent beaucoup de choses, ils veulent le pouvoir, bien ce système, les gens du système. Là, il y a deux éléments, deux points très importants. Il faut rester unis, soudés. Comme les divisions, faites très attention. Il faut persévérer. Les divisions à la balle, l'exemple. وتذهب ريحكم ما نقعدوا والو يبداو يقيسونا منا l'exemple la première fois نشت un petit exemple mais c'est il peut prendre de l'ampleur دور براب un groupe تاع خاوتنا القبائل بداو ينوضوا نو خاوتنا رب ومعاهم يدبروا راسهم ما ندخلوش حنا فيهم هذه ريغلومون كونت ne tombez pas dans ce piège. اليوم قاسوا رب غدوه يقصوا لي اسلاميست. شوف l'exemple تاعه concernant l'enterrement تاع الشيخ عباسي مدان رحمه حلو يقيسوا ما بعدش ولادو هكذاك باش ينوضوا ما نادوش. لي اسلاميست sont très intelligents. l'objectif تاعهم باين c'est le même objectif que tout le monde. justement il faut faire très attention. فهمت هذا ما قردوا بالكم. وغدوه يقدروا يمشيو لي فيمينيست غدوه بوتيت لي كومونيست ولا لي لايك كذا يلعبونهم بلي سامبول تاعهم يروحوا ما منا حنا منا on se retrouve actuellement. وتروح ريحنا واصبروا. persévérer c'est justement الصبر هو اللي يدير كل شيء. ديال الصبر ومعاه سي لا ريزيستونس. on doit résister à tout. فهمت ماشي البروميير لا بروميير مصيبه كش ما تصرات تم خلاص لا فان دو موند. نو regardez برك ليكزومبل خذوه من عند خاوتكم لي زالجيريان بوندون لا كولونيزاسيون كيفاش خرجوا فرنسا. ils se sont unis, ils ont résisté. داروا كاع كل واحد عباك c'était des tendances beaucoup de temps mais كل واحد il a mis sa tendance de côté, sa vision politique, c'est des idéologies. Ils se sont unis على الفرون هذا فعلا وتوكلوا على الله وداو ولحقوا l'objectif le but تاعهم هي l'indépendance. هكذا جوستومون يفو با لي ردوا بالكم. هاد فهاد الدنيا كاين لي هو لي با ماشي تقولوا باللي كل ساهل كل سير مزور بار تليفون. اوني با دي كلوب حنا قاعدين في لي صالون تكسلو خلاص مع غدوه هادي هما البوندي اللي موالفين هكذا فيري لي ودير لي ومد لي وعمل لي وكلش. ردوا بالكم على هادي سورتو وما تفشلوش وقعدوا توجور دي فو با وحاجه يعني باش حتى ما يزعف خليونا من واحد لي تروك هكذا كيش يقولوا سياده تاع تطيح منا واحد التمسخير لا حنا نروحوا سيريو سي لا ديسيبلين باينين كل حاجه في وقتها ان شاء الله. كاين الحق النصر من بعد شطحوا غنوا ولا تحبوا كما قال لك تشرشيل في لا دوزيام غير مونديال اون فوا كو هتلر ايتي ماساكري ربحوا لي كواليزي لي زونغلي لي امريكان لي فرونسي ولي كلش صابوا في واحد التايم ماغازين جو كخا مصور تشرشيل راكب فوق حمار حاشاكم شاد مزاكا ماشي من الراس شاد مزاكا. قالوا له شبيه قالوا maintenant on peut tout faire. on a atteint notre objectif. اتمهبل على روحك فوالا. يركب الحمار الونفير ولا الوندوا سي با امبورطون فوق tu as l'essentiel la victoire la libération تاع l'Angleterre etc. مالا هكذا كونوا واعيين توعاو شويه ماتوريتي سا جو كومبرون لي جون هكذاك ميم لي جون خليونا شويه ديك السينيمات اللي انا نشوفهم طون زون طون. راكم نور انا منكم وعلى بال الامه تاعنا الشعب الجزائر فيه وعليه هي دو تو سي نورمال. هذه هي ودو نتحسنوا ان شاء الله كلش بصح لوبجيكتيف تاعنا راني قلت لكم بالك تفشلوا تروح ريحكم. الصبر والصبر وربي ينصرنا ان شاء الله ما دامنا على حق. نعاود لكم كل خطره لوبجيكتيف اسكو رانا على حق. هذا هو المهم. وثانيا ما تدخلوش الصراع تاع الحكم سيستم ريغلومون كونت يدير يضرب هذا خلوهم يريقليو وديو للحبس تقاتلوا. حنا ما راحنا فيكم. حنا ماشي نتوما. on est là pour vous montrer qu'on n'est pas vous justement.
Et vous n'êtes pas nous. ما نملكم ما راه منا. أعوذ بالله. وخلونا هنونا حنا رانا على بالنا واش حنديروا بهاد البلاد هادي بيناتنا. حنا ما مدوخوش، حنا ماشي ملوفين على الدنيا ولا نقتلوا واحد باش نعيشوا ولا نعفسوا واحد ولا ندمروا واحد ولا نفقروا واحد باش انا نعيش. حاشا لله. لا يؤمن احد منكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه كما يحب لاخيه. هذا حديث تاع الرسول صلى الله عليه وسلم شريف. وسيغ سو حديث ان شاء الله نكمل. والسلام عليكم والله يعاونكم، نهار مبارك ان شاء الله.